التكوين. It is يسلم trophée عبد الفتاح بوخريس رفقة السيد رئيس فريق الفتح الرباطي الرياضي. لكل الفرق المشاركة في هذه النسخة. نصيفطهم على ال groupe، فهمتي؟ غندير الدراري دابا كيقولوا. السلام عليكم ورحمة الله، معكم coach ايوب، coach نادي فريق الفتح الرباطي. بالنسبة le déroulement ديال ال tournoi كان في المستوى. هذا النجاح الحمد لله ما جاش بالسهل، جاب بالخدمه، بالمثابره ديال الوليدات تبارك الله. في les phases كنا دزناهم بسهوله، mais في ال quart de finale، demi-finale لقينا واحد الصعوبة مع les équipes الاخرين، mais الحمد لله تكلل هادشي بالنجاح ودينا le trophée. بالنسبة le finale كما شفتوا كان ربحنا ب l'écart، ربحنا. هادشي راجع للمجهودات ديال الدراري تبارك الله والمثابرة ديالهم. السلام عليكم، سميتي جاد انسو، في عمر ديالي 12 عام. كنشكر staff ديالي الفيس، وكنا لاعبين واحد ال tournoi، وفي الاول جاتنا سهلة شويه، ولكن في ال quart، demi-finale، الربع وال finale جاتنا صعوبه، ولكن دزنا. كيفاش تشوف التنظيم كي كان مع تنظيم واعر بزاف، وكنشكر اكاديمية الفيس وال coach ديالي.